بنات، رجعت لكم بفيديو جديد. الفيديو اليوم راح يكون تخيل لو. طبعا okay، طبعا سألتكم اسئلة في تخيل لو، سألتكم اسئلة في تخيل لو، قلت لكم يعني اعطوني وعطيتكم مثال، فكلكم يعني بشكل مو طبيعي، اعتقد جاني 1000 تعليق، فشكرا شكرا. لو حابين تعرفون أنا وين أعطيكم هاي الأسئلة، بال Google Plus، حاولوا أنكم تروحون على Google Plus وتشوفون أنا هناك دائما أعطيكم أسئلة. أما هسه فراح طبعا هذه كوشة، okay، لأنه ما عرفت شنو أحط لكم خلفية، حطيت لكم مصباح السحري، حطيت لكم أشياء غريبة عجيبة، وبعدين كل الفيديو مسحته وراح أرجع أعيده من جديد، بس راح أخذ يعني أشخاص مختلفين يعني من اللي هذول. okay، أول إشي هذه الورقة. okay، أول شي تخيلي لو تكوني دكتورة، أي تخصص راح تختارين؟ راح أكون دكتورة أطفال، لأنني صدق صدق يعني أحس إنه هذا الشي كلش سهل، يعني هو يا إما يجي بإنفلونزا يا إما يجي يشكي من بلاعيمه، ماكو غير شي، فبس هاي دكتورة أطفال كلش سهل. هذا السؤال من صافي توتا روتش، أعتقد هالشي. تخيلي لو نور ستارز علقت لك. لو نور ستارز علقت لي راح أقولها شكرا، و يعني أرد لها على تعليقها بكل احترام. تخيلي العالم كله انقرض وبس انتي العايشة. صح راح أكون وحدي، بس أول يوم بس راح أكون يعني فرحانة، لأني راح أروح آكل بيتزا قد ما أني أريد، تعرفون قد أحب البيتزا، وراح آكل كافي، راح أشرب بيبسي قد ما أني أريد، وراح أطلع لأي مكان أنا أريده، حتى لو أروح لمشي، راح أتعلم سياقة لأنه أنا وحدي يعني أسوي اللي أسويه، وراح أروح لأي مكان، راح أروح مولات، راح ألعب اللعبة اللي أنا أريدها، فبس للأسف راح أكون وحدي، يعني لو وياي بس صديقة ثانية oh my God راح يصير العالم يجنن. فهذا السؤال كان من ستايل روم. تخيلوا إنه حياتك هذه حلم، قمتي صف أول ابتدائي، wow شي يجنن إني أقوم صف أول ابتدائي وكل هاي الحياة ماكو. بالنسبة لكم يمكن راح يكون شي ما حلو أو شلون تقولوا، طبعا هذولا الاثنين ماكو من الاستعجال ما صبغتهم، فمو تقولوا لي ما أدري شنو، okay عادي. وأعتقد إنه هذا المانيكير سويته في خلال 30 ثانية يعني، وأنا قاعدة أحط الآيباد ما أدري شلون. المهم راح أعيد الحياة وراح أكون كلش فرحانة من الأخطاء اللي وقعت بيها، الأشياء الما حلوة اللي سويتها، اللبس الما حلو اللي لبسته، كله هيك كله راح أسوي له delete. يلا خلينا نكمل. أول إشي شنو؟ وين وصلنا؟ وصلنا طبعا السؤال قبل سألتنا عن زيتولين. هسه اللي هو يقول تخيلي لو اليوتيوب مو موجود والنت ماكو. يا حبيبتي هذا السؤال من صديقتي اليوتيوبية. صديقتي اليوتيوبية زوزو RR، هو الصديقة الوحيدة اللي عندي باليوتيوب. okay whatever. تخيلي لو اليوتيوب مو موجود، راح اخترع application اسمه يوتيوب ولعيونك، وانتي اول واحدة راح تسجلين بيه من بعدي. لو النت ماكو، لو النت ماكو راح اخترع شيء اسمه انترنت، لان شلون يوتيوب بدون انترنت يعني شلون؟ فان شاء الله كلهم راح اخترعهن واسويهن وعلى مود بس مو اساس يعني، وعلى مود شيء. okay تخيلي لو اهلك ما مسجليك بالمدرسة. اتخيل لو اهلي ما مسجليني بالمدرسة، لا عافية، كل هالحياة الحلوة يا صديقاتي راح تروح. لا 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 مستحيل، اهلي راح يسجلوني بالمدرسة، واذا ما سجلوني انا راح اروح اسجل بالمدرسة، ما بيها شي، اخذ جنسيتي، اخذ بصمتي، ابصم، اروح العيادة، اسوي طول وعرض وراس ورجينات كبرها ووزن ومدري ايش، تخلص التحاليل واروح المدرسة، هم ابصم مرة ثانية، وهاي البصمة ما تشوفها. وبعدين خلاص سجلت وارجع لصديقاتي. okay، وهذا السؤال كان من وردة الجوري. حابة اني اقول لكم على شغلات، حابة اوجه رسالة صغيرونة. هذاك اليوم اكثر YouTuber احبها هي، يعني انتو دائما تسألوني اكثر YouTuber تحبيها واكثر YouTuber تحبيها، فأنا يعني عندي خمسة YouTuber انا كلش افضلهم. لما ينزلون كان الكاميرا تصور وجهي وانا ما ادري، فلما ينزلون مقطع اروح، الله بحال الاطفال، هذا خطية، هذا هسه جاي من درس الاسلامية، يعني سامحوا. فخمسة YouTuber، اول وحدة هي صديقتي، اشنو هذا التشبيك، صديقتي زوزو RR. ثاني YouTuber احبها نور ستارز. ثالث YouTuber اكيد شلون نسيتها، توتستلا آية، كلش احبها، احب ال open minded مالتها واحب زوجها وبنتها وكل شي كل شي، حياتهم كثير تعجبني. رابعا احب، let me think، اليشا، احب اليشا كثير كثير. okay، احب اليشا واحب my life as، واحب بعد my life as ايفا. طبعا فيديوهاتها كثير حلوة، وهي صديقة أليشا وصديقة ميا وصديقة سيرا، وهن هواية بنات بنفس high school، وكل وحدة عندها يوتيوب، وعندها يعني هي YouTuber وعندها ملايين المشتركين. يعني أليشا عندها 2 مليون، my life as ايفا 3 مليون، فهم يجننون وكلهم يسوون فيديو مشترك. احب يعني بسرعة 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 اتفرج اتفرج، فكلش كلش احب افكارهم. لو راح اقدر، اذا اقدر احط لكم روابطهم بال description box لاني مستعجلة على الفيديو. هاي كان كل ال YouTuber اللي انا احبهم، اما الباقيين انا كلش احبهم بس مو يعني، okay، اذا شفت الفيديو مالتهم عادي اروح اشترك اشوفه او ما اشوفه، او يعني اخليه على غير يوم اذا كان عندي دروس، بس هذول لازم اشوفه لازم. فأتمنى يعجبكم الفيديو، لا تنسوا تسووا لي like، share، subscribe، أي استفسار اتركوا لي تعليق. see you later on next video.